كيف أتقن لا كونجيغيزون بسهولة. هذا الدرس هذا إن شاء الله غادي يكون خفيف ولكن هو دسم في نفس اللحظة، يعني تبارك الله غادي يكون عامر بالمعلومات. لهذا كنصحك ورقة وستيلو ولا شي طفيطار وسجل. إذا كيفاش يمكن لي نتقن لا كونجيغيزون بسهولة؟ مع العلم بأن لا كونجيغيزون كيتشكل منها العديد ديال الناس اللي قرات اللغة الفرنسية هذه مدة ولا اللي الآن كتقرا اللغة الفرنسية. لأساسي غادي نشوف معطيتنا شي تقنيات خفيفة اللي غتساعدك أنك لا كونجيغيزون دايما عليها بواحد السهولة. إذا غنبداو الآن مع لي طون ديال لانديكاتيف. فيديو آخر غادي نشوفوا لي طون ديال سبجونكتيف، نشوفوا لي طون ديال كونديسيونيل وحنا ماشي. إذا في هذا غادي نشوفوا لي طون ديال لانديكاتيف مزيان. إذا لي طون لانديكاتيف عندنا لو بريزون، لامبارفي، لو فيتور سامبل، لو باسي سامبل. هادو لي طون سامبل ماشي لي طون كومبوزي. ديك الساعه نشوفوا شنو الفرق بين لي طون سامبل و لي طون كومبوزي. عندنا لو باسي كومبوزي، لو بلو كو بارفي، لو فيتور انتيريور و لو باسي انتيريور. هادو لي طون كومبوزي مزيان. باش يمكن اننا نضبطوا هذا الشيء هذا كامل بواحد السهوله وبواحد السرعه خصنا تقنيات. المرحله الاولى اللي خصنا نمروا منها هو اننا ضروري نضبطوا لوكسيليغ افوار في جميع هاد لي طون هادو. طبعا خص يكون عندنا حتى لوكسيليغ اتخ، ولكن الاكثر استعمالا هو لوكسيليغ افوار. في هذا الفيديو هذا غنركزوا على افوار، شي فيديو اخر ان شاء الله القادم غادي نتكلموا على اتخ. لوكسيليغ افوار خصنا نضبطوه في البريزون، باسي في لامبارفي، لو فيتور سامبل ولو باسي سامبل. نشوفوا مثال الحي التطبيقي باش نفهموا اكثر. غادي نعملوا لا كونجيغيزون ديال لو فيرب بارلي في هاد لي طون اللي كاينين هنا كاملين ياك. ولهذا باش نبداو بلو فيرب بارلي اذا بغينا نقولوا كمثال تطبيقي غادي نبداو مع لوكسيليغ افوار. اذا لوكسيليغ افوار في البريزون كتعرفوا زيد عرض. إذا l'auxiliaire avoir إذا كنت نسيته جي tu as إلا nous avons vous avez ils ont. ما كنتوقعش شي واحد ما حافظوش اللحظة اللي كيكون دوز شوية المدرسة. إذا قلت غير قريتي شي بركة في المدرسة غير الابتدائية تكون حافظ l'auxiliaire avoir. إذا هذا ما حافظوش يكتبوا وحفظوا جي tu as إلا nous avons vous avez ils ont. المعاني ديالوش كنقصدوا به الى اخره هذا غيكون في درس خاص به وحده. الان غادي ندوزو لو فيرب بارلي. لو فيرب بارلي في البريزون وفي الباسي كومبوزي. هادو مواطن كيمشيو مع بعضهم لعده اسباب. المهم غير في لا كونجيغيزون الان دابا حنا مركزين غير على لا كونجيغيزون كيمشيو مع بعضهم. كيفاش يمكننا نعملوا لا كونجيغيزون في البريزون وفي الباسي كومبوزي؟ ساهلين. اول حاجه كما قلنا حنا محتاجين نكونوا حافظين هذا. ثاني حاجه خصنا نعرفوا كيفاش لو فيرب بارلي اللي دابا لاحظتي في الاخر ديالو او ار. اذا هو في البرومي جروب في المجموعه الاولى ديال لا كونجيغيزون. اذا لا كونجيغيزون ديالو في البريزون في باسي كومبوزي. في البريزون جو بارل، tu parles، il parle، elle parle، nous parlons، vous parlez، elle parle. اللي خصك تحفظ هو التيرمينيزون ديالو هي كيفاش كينتهي. اذا جو بارل في الاخر ديالو او، tu parles ES, il parle E, elle parle E, nous parlons ONS, vous parlez EZ, il parle ENT, elle parle ENT. Très bien. هذا لو فيرب بارلي اللي في الاخر ديالو ER ياك كما قلنا. لو فيرب بارلي اللي في الاخر ديالو ER، في الاخر ديالو ER يعني هو في برومي جروب. فالتيرمينيزون ديال برومي جروب يعني لي فيرب اللي في الاخر ديالو ER كاملين كيمشيو بهذا الشكل هذا. فاللي في الاخر ديالو ار كامل كيمشي بهذا الشكل هذا او اس او ان اس او زد او ان تي. مزيان. ندوزو باسي كومبوزي. في الباسي كومبوزي غادي نحتاجو حنا ديك اللي شفنا هنا ياك. هاد جي تيا الى نوزون فوزافي الزون هادو غادي نحتاجوهم هنايا. لاحظتي انا عملتهم بالاصفر. جي بارلي، تيا بارلي، الى بارلي، nous avons parlé، vous avez parlé، ils ont parlé، elles ont parlé. ملاحظة صغيرة نسيت ما ذكرتها. هنا عندي لو فيرب بارلي ياك. لو فيرب بارلي خصني لو بارتيسيب ديال باسي ديالو. لو بارتيسيب باسي ديالو اش كنقصد لو بارتيسيب باسي ديالو؟ هو هذاك اللي كيكون في اذا بغينا نقولوا باسي كومبوزي في الفيتور. المهم حنا كنعقلوا غير على باسي كومبوزي بزاف ياك. باسي كومبوزي
في الباسي كومبوزي عندنا بارلي. اذا شفتي هنايا باسي كومبوزي شنو كيمشي معاه؟ بارلي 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 بارلي، ما كيتغيرش نهائيا. فلي فيرب اللي كيمشيو مع لوكسيليغ افوار دائما عندي كيمشيو بنفس الطريقه. هذا كنحفظو. يعني شنو مطلوب مني حنايا؟ مطلوب مني هو انني مثلا لو فيرب بارلي او ار كنعرف بان الباسي كومبوزي ديالو هو بارلي. لو فيرب مونجي اكلا او ار، اذا باسي كومبوزي ديالو هو مونجي اكسون. فانا كنبقى نستعمل هادو الاخرين مع باسي كومبوزي. اذا جي بارلي، tu as parlé, il a parlé, elle a parlé, nous avons parlé, vous avez parlé, ils ont parlé ou elles ont parlé. اذا دابا سهلت الامور. انا اللي عليا هو نحفظ التيرمينيزون د هذا لو فيرب هذا ياك في البريزون، ويسهل لان غنزول غير ار من الفيرب غادي نعمل هادو، غادي نحفظ غير التيرمينيزون. ومادام حافظ الباسي كومبوزي وعارف لو بارتيسيب باسي اللي هو بارلي بارلي بارلي، لا كونجيغيزون كتسهل لا في الكتابه ولا في الحفاظه. لهذا يكفيك انك غير تراجع الجدول هذا اللي قبلتك، فانت لو فيرب بارلي تقدر تضبطه في باسي كومبوزي وفي البريزون. ندوزو لامبارفي لو بلوس كو بارفي. مزيان، لامبارفي لو بلوس كو بارفي شنو فيهم؟ اللي فيهم هو ان ضروري خصني نضبط عاود لوكسيليغ افوار في لامبارفي ياك. اذا انا الان غادي نخدم لوكسيليغ افوار في لامبارفي. L'auxiliaire avoir l'imparfait, j'avais, tu avais, il avait, elle avait, nous avions, vous aviez, elle avait, elle avait. كيفاش كيتنطقوا انت سمعتيهم، كيفاش كيتكتبوهم وقدامك كيتحفظوا. هذه ما عندكش شي طريقه تخرجهم ولا هذه، هذا كيتحفظ. غادي ندوزو لو فيرب بارلي. عفوا هنايا ماشي البريزون ياك، انا خطيت. هنايا خصو يكون لامبارفي ياك، لامبارفي. وهنايا خصو يكون لو بلوس كو بارفي. هذا نسيت ما بدلتهم حيت كنت كنكتب هادشي هذا لو بلوس كو بارفي. مزيان. لامبارفي عندي عاود لا تيرمينيزون كيفاش نية تماك. عندي ا اي اس، ا اي اس، ا اي تي، ا اي تي، اي او ان اس، اي او زد، ا اي او ان تي، ا اي او ان تي. هادو خصهم يتحفظوا. لا تيرمينيزون د لامبارفي كنمشي دائما مع هيدا مع جميع لي فيرب الا بعض لي فيرب اللي فيهم شي امور كتبدل هيدا، ولكن الاغلبيه كيكون لجميع لي فيرب هيدا. جو بارلي، tu parlais, il parlait, elle parlait, nous parlions, vous parliez, il parlait, elle parlait. هذه في لامبارفي. هذا خصو يتحفظ. في لو بلوس كو بارفي طبعا هذا ماشي غادي نضربوا عليهم ياك. هذا لامبارفي وهذا هنا لو بلوس كو بارفي. اذا لو بلوس كو بارفي عاود عندنا لوكسيليغ افوار اللي كنا شفنا دابا عيد لوكسيليغ افوار، وعندنا بارلي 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 بارلي. لاحظتي ما كتكونش مطلوب منك انك تحفظ شي حاجه كبيره. j'avais parlé, tu avais parlé, il avait parlé الى اخره. nous avions parlé, vous aviez parlé, ils avaient parlé, elles avaient parlé. اذا عندنا je parlais, tu parlais, il parlait, elle parlait, nous parlions, vous parliez, il parlait, j'avais parlé, tu avais parlé, il avait parlé, elle avait parlé, nous avions parlé, vous aviez parlé, ils avaient parlé, elles avaient parlé. Très bien. نزيدو عندي لي طون دو لانديكاتيف. والان حنا في لو فيتور سامبل و لو فيتور انتيريور. كيف ما قلنا علاش كنستعملوا الفيتور سامبل وفوقاش كنستعملوا الفيتور انتيريور، هذا درس بوحدو. دابا حنا كنتعلموا غير لا كونجيغيزون. اذا كيف ما عرفتي باش نخدم لو فيرب بارلي خصني ضروري نخدم لوكسيليغ افوار في فيتور سامبل. اذا لوكسيليغ افوار غادي نخدموا الان في لو فيتور سامبل. باش نخدموا في الفيتور سامبل كنحفظوا السلام. j'aurai, tu auras, il aura, elle aura, nous aurons, vous aurez, ils auront, elles auront. كيتحفظوا السلام. هاهما مكتوبين قدامك وانت سمعتيني كيفاش قريتهم. اذا كان عندك مشكل في القراءه ديالهم احفظ ودوز. الان عاود نفس المشكل. عفوا خطيت ما بدلتش هنايا. اذا هنايا عندنا لو فيتور سامبل اللي كنعرفوه كاملين، كنقولوا حنا الفيتور وكنهنيو راسنا فيتور سامبل. اذا جو بارلوري وفي الاخر ديالها اي عاده كاين اللي كيبداها من ار، ولكن انا كنشوف لو فيرب بارلي ما كيتبدلش. اذا اي ا اس ا او ان اس او زد او ان تي ماشي او ان تي او ان تي عاود ياك. اذا جو بارلوري، tu parleras، نعملو قلم. اذا جو بارلوري، tu parleras، il parlera، elle parlera، nous parlerons،
vous parlerez, ils parleront, elles parleront. هذه كنا مع الفيتور سامبل. إذا دوزنا le futur intérieur إذا ماشي passé composé le futur intérieur إذا كان غادي يكون عندنا l'auxiliaire avoir في الفيتور سامبل وغنزيدو له parler كنظن دابا الطريقة فهمتيها ما بقاش عندك مشكل. إذا عندنا le futur simple le verbe aller plus que parfait futur intérieur. إذا عندنا j'aurai parlé, tu auras parlé, il aura parlé, nous aurons parlé, il aura parlé, nous aurons parlé, vous aurez parlé, ils auront parlé ou elles auront parlé. Très bien. غادي ندوزو الآن le passé simple ou le passé intérieur. كما قلنا الاستعمالات ديالهم فوقاش كنستعملوا كل واحد فيهم درس آخر إن شاء الله. عندنا le présent دوزناه l'imparfait دوزناه futur simple دوزناه. دابا غادي نعملوا لا conjugaison ديال l'auxiliaire avoir في passé simple. إذا في passé simple avoir passé simple jus, tuus, il eut, elle eut, nous eûmes, vous eûtes, ils eurent, elles eurent. إذا كتنطق الطريقة كيفاش كتكتبها أنت كتشوفها قدامك ونقلها واحفظ. Tu parlas, il parla, elle parla, nous parlâmes, vous parlâtes, ils parlèrent, elles parlèrent. إذا هذا كيتحفظ ياك. إذا جميع لي فيرب اللي في الآخر ديالهم ER كيكون عندهم التيرمينيزون هذا في باسي سامبل. إذا دوزنا الباسي انتيريور شنو عندنا هنايا؟ عندنا لوكسيليغ افوار ها هو معدل باسي سامبل وغنزيدو عليه بارلي يعني الأمر كيسهل بزاف. إذا جوس بارلي تيوس parler, il eut parlé, elle eut parlé, nous eûmes parlé, vous eûtes parlé, elles eurent parlé, elles eurent parlé. Très bien. إذن كنا مع الدرس كيف تتقن لا كونجيغيزون بسهولة. شفنا الآن كيفاش يمكننا نعملوا لا كونجيغيزون ديال لي فيرب خصوصا ديال برومي جروب ياك في لي طون د لانديكاتيف. إذا قلنا اللي عليك هو أنك تعرف لا تيرمينيزون ديال بريزون وديال l'imparfait وديال le futur simple وديال le passé simple ديال le verbe اللي خصك نعملو لا كونجيغيزون. أضيف إلى ذلك عندنا لوكسيليير افوار. لوكسيليير افوار خصك تكون تقن كيفاش كيتكونجيغاو في هادو ياك باربعه بيهم. ديك الساعات اربعه اخرين كيرجعوا ساهلين لان كتزيد لا غير لو باسي سامبل كتزيد لا غير لو بارتيسيب باسي ديال لو فيرب وكتكون ديك الساعات ضبطتي 8 ديال لي طون بكل سهوله. النصيحه اللي نقدر نعطيك هو انك عمل شي جوج ثلاثه ديال لي فيرب برومي جروب اللي في الاخر ديالهم ار باش يجيك الامر ساهل. ياك اي فيرب الاخر ديالو ار بحال مثلا مونجي بارلي فيرمي الي واخا في الاخر ديالو ار هو الثالث جروب ياك الي لا الي بوحديتو عنده الطريقه ديال الكونجيغيزون ديالو واحد. اذا فتش على لي فيرب برومي جروب عمل شي حاجه ديال التدريب شي 5 ديال لي فيرب ولا 3 فهاد لي طون كامله وغتكون هنيتي راسك نهائيا من لي طون ديال دو لانديكاتيف. وديك الساعه ندوزو نسيبجونكتيف ندوزو الاخرين. في الفيديوهات القادمه غادي نشوفوا الاستعمالات ديال كل وحده من هادو فوقاش كنستعملوا هادو فوقاش غتستعمل باسي كومبوزي فوقاش غتستعمل بلوس كو بارفي الى اخره. ان شاء الله عز وجل نتلاقاو في الفيديو القادم. كان معك الاستاذ حسن تطواني سلسله فرونسي 5x5. بالنسبه لك انت اذا كان عندك شي مشكل مع اللغه الفرنسيه حاولتي مرارا انك تتعلم اللغه الفرنسيه ولكن جبرتي صعوبه يمكن لي نعاونك ان شاء الله. اتصل بيا في الرقم اللي كاين هنا في الواتساب عن طريق الواتساب ياك افضل عن طريق الواتساب لان ما نقدرش نرد عليك في الهاتف عاده كنقري في المدرسه. من الافضل خلي لي اوديو ولا كتابه تماك في الواتساب ضيفني عندك في الواتساب وديك الساعه اي مشكل عندك تكلم معايا وديك الساعه نشوف معاك ديك الساعه نعاونك ان شاء الله. الله يوفق. ما ننساش هذا الفيديو هذا يمكن لك انك تساعد به الاخرين يمكن لك تنشره ياك يمكن تعطيه للاخرين ما كاين حتى مشكل في هذا الفيديو هذا. الله يوفق. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.